أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تقولوا راعنا وقولوا انظرنا واسمعوا وللكافرين عذاب أليم. ما شاء الله. ما يود الذين كفروا من أهل الكتاب ما شاء الله. من أهل الكتاب ولا المشركين أن ينزل عليكم من خير من ربكم. ما شاء الله. والله يختص برحمته من يشاء. الله. والله ذو الفضل العظيم. ما ننسخ من آية أو ننسها نأت بخير منها أو مثلها. ما شاء الله. ألم تعلم أن الله على كل شيء قدير. ما شاء الله. صدق. ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير. صدق الله العظيم.